Station Spartans, man. I got Bud Freeman, Little Artie Shaw, Frank Victor, Little Jelly Roll Morton, John Hammond sitting over there. And of course, everybody knows Lil Wingy. So here I go. شباب، طبعا هاي السيارة راح اروح بيها الكربلي. هاي وي يو. هلا اخوي علاوي، شلونك؟ اخبارك؟ ان شاء الله مرتاح. شلونك اخي؟ تاج الراس. تاج الراس. شلون كان الطريق؟ الطريق مو قدام. يلا خلينا. يا الله، خلي الحاسب هنا، كذي حاسب. هاي شنو هاي؟ لا تعال. ما قاعد. هذول خلوهن ورا، هذول خلوهن ورا. منا؟ يابا، شنو هالزحمه هاي؟ شغال تقول لي. يا الله، السلام عليكم، شلونهم الشباب؟ يا علي، يا ابو الحسن، يا الله، الله محمد. شلونهم الشباب؟ ابو الخير، ابو الخير، العافية، اهلا. والله عذرون الشباب، انا جدا اسف. ممتاز. شلونك علاوي؟ والله الحمد لله. شكو ماكو؟ علاوي، اني يعني اجاني سؤال من شفت ال center مالتك، ليش مسميه برافو؟ يعني ليش برافو؟ يعني شلون اجاك هذا الالهام، هذا الاسم؟ يعني ليش سميته برافو؟ يعني ليش برافو؟ هاي الاسامي الضالة، ليش برافو؟ يعني اختيار. اختيار عشوائي. اي، سوينا قرعه. صدق؟ لا لا والله صدق قرعه. حلو، يعني انت اول center اسمه برافو بالكربلاء؟ جيد، ممتاز، كل التوفيق لك حبيبي. طبعا شباب، وصلنا الى محطة مال بنزين على مود نفول السيارة، والولد راحوا للصحيات وانا بقيت هنا منتظرهم على مود يجون. شوي متحمس صراحة. السائق مالتنا البطل ان شاء الله راح يوصلنا ب5 دقائق. شباب، بس بعد المساحة المفتوحة، والله العظيم فد حلوة مساحة هيك مفتوحة. قد احب هيك، يا الله، ما شاء الله يا اخي، والله حلو الفيديو. نروح سيارة وننطلق. والله خوش محطة حلوة، بها مطعم، يعني مرتبين الوضعية، مطعم وماركت وهاي الامور. سيارتنا وين؟ ما اعرف هي سيارتنا. هذول الولد، هذول ولدنا. شلونك؟ حمامات، صحيات وماركت، مطعم، يعني شيء مرتب. شباب، خذت موطة شوية برد قلبي، الجو حار. جاهزين؟ جاهزين يابا. جيد، ممتاز. جاهزين احنا. جيد. جاهزين. شلونك؟ اخبارك؟ الله يحفظك. علاوي البطل السبع، قواك الله. البارحة واليوم هاي 7 ساعات. والله يساعدك. اللهجة، اللغة، شنو يختلف كربلاء عن بغداد؟ يعني كربلاء، العراق كله يختلف شيء على شيء. يعني شلون افرق انه هذا من كربلاء، من ناحية كربلاء؟ شلون يعني؟ كلمات معينة يعني. شنو هن؟ وايد. كلمة بلي، أكثر شيء كربلاء بلي. بلي؟ بلي يعني نعم. اه، بلي يعني نعم. وبعد؟ بس بلي؟ بعد حمص بطحينة ودجاج تعرف. طبعا سايقنا مو سايق فول، فكاهي. والله تنفع. يسوي لك واهس في الطريق. جيد، ممتاز. اليوم نطلعك بالكيت. ان شاء الله. تعرف الكيت؟ لا. يعني بالبلم. اه، حلو. هو البلم ما لا، يعرف بلم. لا، ما شلون ما اعرفه؟ شنو؟ بلم السفينة. السفينة واحد، البلم واحد. اه، السفينة الصغيرة. السفينة مال السياح. ايه. البلم مال الشرب. شنو؟ يطلعون سفرات. قصدك شرب ماي هاي. إيه. هو فهمت. نفسيته، هو نفسيته، اكو ناس تصيح له بلم. واكو ناس تصيح له كعد. جيد. على قارب. واكو ناس تصيح له شختوره. شختورة. شختورة. زين. احنا بلم. بلم. بلم لنا، طيب. هاي هذا. خوش. زين، الاكل مالتكم المشهور هنا بكربلاء شنو؟ مني. عافية هو. صدق؟ والله وين ما تروح اكو مندي. لا، يعني هنا ماكو اكله مشهوره؟ اي، فسنجون. شنو فسن؟ اكله مرقه. صدق؟ والله. بس قلة يسووها. قليل. والله؟ معروفة هاي الماركه. وعندنا حلوة. تمن كلب. شو وقت ابوك؟ موسم هاي. مرقه حلوة. وعندنا مثلاً- تمن كلم، علاوي يسولف اذا سامعين. تمن كلم. اي، تمن كلم هذا تمن اصله كلم. كربلائي. يصير يطلع بالقاع هذا شلون اللحم. ينطبخ ويا التمن، يصير لك شلون المطبق؟ لا، خبز مطبق؟ شلون البرياني. هاي الفسنجون تقريبا ست اشكال مثل سبعه. راشي ودجاج. زين، شنو مكوناتها؟ دا اسولف لك. لا يصير. يشرح لك. راشي. جيد. راشي ودجاج ولوز وجوز. بعد دجاج. ها؟ دجاج. راشي ودجاج وجوز ولوز. حمص. حمص. بازاليا. لا لا. بعد هبط هاي. والله شبيك. اي، لا، صدق يا والله. ترى. بازاليا ما يشوف. والله شبيك. لا، بزاليا ما ادري. هي هسه شلون اهل النجف معروفين بالقيمه. تمام؟ صح. مثلا الغربية معروفين بالدليميه. ايه، الناصريه مصموطه. بصره. بصره مصموطه؟ بصره مصموطه. حلو. لا، قدم شيء. بعد شنو عندك؟ الناصريه بي من والله. الناصريه شنو؟ بالعشاير. ها؟ بالعشاير. لا لا. لا. وين؟ ناصرية مشهورة بال بس شوي. بمن؟ بالاهوار. بالاهوار، اهواز مو يسموها؟ هاي. اهواز. اهوار. الاهواز وحد. الأهواز. اهوار واحد. شنو الفرق؟ الاهواز منطقة بين محافظة بايران. بيننا وبين ايران. لا. ايران. لا لا، مو محافظه. الاهواز يعني يعني محافظة. منطقة صايرة نصين بين العراق وبين الاهواز. يحجون منطقة أكو من صايرة عندهم إيراني نصين. وأكو من عندهم يحجون ايراني. تمام؟ ايران إيه. يحجون عراقي. اكو، هو قلت لك اكو لا، يحجون ايراني وايراني. اكو إيه. ايراني، اكو ايرانيين يحجون عراقي واكو ايرانيين يحجون ايراني. حلو. والاهوار، الاهوار اللي هو الهور، الماء. سياحية، الهور، مي. الناصر. بس كربلاء هسه ثالث منطقة بالعراق. من يا ناحية؟ اذا مو الاولى. من يا ناحية؟ من كل شيء. هي المفروض الاولى. يعني من هسه من ناحية بناء واعمار من ناحية وهاي الامور. الأعمار، من ناحية أعمار، الاعمار إيه. هي. من ناحية من ناحية. من ناحية الاقتصاد. ايه. كربلاء على مدار 24 ساعة، على مدار 360 يوم، ما شاء الله، ما حد يعزل. ما شاء الله. ايه. تعرف ليش؟ ليش؟ لأن أول شيء زوارها على مدار 24 ساعة. ايه. ويجوها من كافة أنحاء العالم. ايه، تعتبر سياحية. تمام؟ سياحية دينية. ما تعزل. سياحية دينية. يعني ايه. من الصبح للصبح، من الصبح. حلو حلو. هسه خاصة دول القريبين على الحرم ماكو. ايه. او المناطق اللي قريبة على الحرم. ايه. ما تعزل، شفتات. حلو. يمكن هنا اكثر شيء يعني اقتصادي اللي هي الشقق. اقتصادي؟ يعني اذا تجيها من ناحية، لان بها سياحة هواي ايرانيين اعتقد، يعني اكثر شيء الايرانيين هنا مو يجون؟ الايراني ما يطب الشقة. لا عاد. الايراني يطب يا اما يلقى له بيت فارغ طب بيت فندق، او يلقى له فندق. ايه. مال حملات يجون، هم حملات. ايه. ما يجي هيك وحده، مثل ما احنا هسه كمجموعة ونروح لايران. حلو. لا، هم يجون حمله. حلو. وعالم شوية قامت تطلع من يمها، قامت تشيل. هي هسه اكثر شيء قامت تطب الناس الكربلاء. اموت عليها. اموت عليها. قامت تشتري، تاجر، صحيح. تبني، قام يجون طب العالم الكربلاء على ضجه صار. صحيح. بس تنظيفات وهاي الامور. جيد، يعني اكو فد اهتمام بهاي الامور، يهتمون. زين زين. هذا ايش فيه هذا؟ ايش يسوي؟ لا قاعد جاي يرقص؟ هذا كان دا يسبح. وثق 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 اللباس. شارك على اليوتيوب. والله هيك احب هيك مناطق، والله فد هيك اموت، اعشق هيك مناطق. فد يوم نطلعك للبر. الله. خليك تصيد تشوي. اي والله ان شاء الله. عندنا مكانات تخبط. والله؟ والله هسه شوف باو. من يطلع المكان ويصير عنده فد شيء، ايه، على الاقل عنده معارف بهاي المنطقة. حلو. اي، فما يتعب ويصير عنده فد شيء. صحيح. هواي عندكم جواميس. اي عندنا سماعه. اي. واقدم لكم هاي البزونة اللطيفة. شلونك؟ هسه ذني احياء طواريج. البيت ما عندي، ما تمشي بعد البيت؟ الكرتون ذاك اليوم سويناه، لا ما تدفع عندي سنادين وهالسوالف. اجي عليه 34 بالمحل. اليوم؟ تبهم بالمحل ذني لو وين؟ اهل البيت؟ تبهم بالمحل لو ذني؟ لا بالمركز والله. مو ما عندك مفاتيح. خلينا نخليك قاعد بالمحل. بالمحل أو. والله ما توقعت الصراحة، يعني ما توقعت الجمال. ما شاء الله. هاي بالليل تعال شوفها. إيه، بالليل مبينة أحلى. وهاي المطاعم كلها ماركات عالمية، وكالات العاب. مطاعم؟ إيه. ما شاء الله. جنات عدن، حضرموت، فور. الجمال هذا. اكو اقوى من هذا الشارع كربلي؟ كربلاء اقوى بوايد. والله حلو. ان شاء الله ناخذ. ان شاء الله. شعور جدا غريب انه انت تروح مثلا مكان جديد، كل شيء جديد. وصلت الفكرة؟ يجيك شعور ما ادري شنو، تحس نفسك انسان جديد هيك. تعبتك وياي حبيبي علاوي. مجاهد البطل. بس حلو الانسان مني ينجز شيء تجي نشوة الدوبامين. هذا تعب مال 20 سنة. اوه ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. طبعا كلش متحمس اشوف ال center. تعب مال والله 20 العظيم. تعب مال 20 سنة. تزوجت فيه، بنيت هذا بيتي، عندي اطفال، الله يوفقك ويرزقك ان شاء الله. والله انت المعنى، يعني المعنى الحقيقي لكلمة بطل، والله العظيم. هذا كله 3 ملايين. والله الله يرزقك ان شاء الله. بداية حياة كاملة ب 3 ملايين. ما شاء الله. زواج وبيت ومحل ومركز 3 ملايين. ما شاء الله، كل التوفيق ان شاء الله. ان شاء الله مو center، ان شاء الله سناتر. ونقول لا شيء للمستحيل. ماكو شيء مستحيل. ايه ماكو شيء مستحيل. زين شنو الشيء اللي يسويك واهس وهاي انه تستمر دائما؟ انت لازم تسوي روحك واهس، لازم تسوي روحك حماس، لازم تسوي روحك دافع. انت تشجع نفسك، ما لك لاعب غيرك. ما شاء الله. انا هسه كذا عمري ما بدي عمري ولا يوم. ما شاء الله. يعني انت تحس نفسك انت عايش فقط على مود الحلاقة. طبعا هذا اقدم جسر بالهنديه، اسمه الجسر البريطاني. زين ليش سموه جسر هذا البريطاني؟ هسه من تصعد من فوق، هذا اللي مشبك فوقه على شكل علم بريطانيا. شايف انت علم بريطانيا؟ اي شايف علم إيه، بريطانيا. عشان تصعد اللي يا فوق. ترى صدق علم بريطانيا؟ والله علم جوا. تعرف هذا بعد من طبوا الامريكان الحرس الجمهوري مال صدام فخخون هذا ويفجرون الجسر. فمن شافوا مؤسسة بريطانيا سنة الخمسينات تقريبا، على ما اتصور او اتذكر او سامع به، حاولوا باقصى حدود يفككوه فككوه. حلو. هذا التفخيخ مالته انا شفته بعيني. والله؟ والنبي. شنو كان شعورك؟ مدوا الاسلاك مالته مال TNT لحد المحل انا اللي بيه. زين شنو كان شعورك؟ كنت صغير بس اتذكر شفتهم لحد الان ما تنسى. ايه صغير بس واعي يعني اعرف. من الاشياء اللي ما تنساها بحياتك. هاي طويلة. والله؟ والله. ما شاء الله. شنو هالجمال هذا؟ هذا العالم كله يطب فيها. بزيارة يا اخي ما اعرف شبابي جاني شعور غريب والله. شعور باريحية هيك مرتاح. زيارة محرم. العالم كله يطب منه. زيارة محرم العالم كلها طب هنا؟ ركضة طويريج. ركضة طويريج. هي هنا. شباب واخيرا وصلنا الى مركز برافو للعناية بالرجال. طبعا هذا هو المركز، الولد علاوي سواه فوق مو جوه، وهاي جوه مال سيارات هاي. يا الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هذا المنظر من الخارج، ومثل ما جاي تشوفون الله يفتح المركز علاوي. الله اللهم صل على محمد وآل. واو ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الرحمن، والله العظيم عاشت ايدك. شباب شنو رايكم؟ شنو هذا الجمال ما شاء الله، اللهم واو. طبعا كم كرسي؟ 1 2 3 4 5 6، عندك 6 كراسي عادية، وهنا غرفة VIP، الغرف اللي تكون مخصصة للعرسان، وهنا عندك الجلسة العادية. يعني ما شاء الله حتى هاي تكون خاصة على مود رجل الحلاق، هم جايبها يعني ما شاء الله. تدري كانت عندي coffee؟ والله. طبعا هنا ال coffee البارستا خاصة بالأرجيلة، وهنا بيها يعني عصاير وهاي الأمور. هنا شنو راح تخلي؟ شلون الكلاصات الزايدة؟ حلو. حلو، هنا فقط ارجيل. بس اكو غراض جبتها هسه سويتهم وياي، هذا. حلو. تصفط عليه النراقيل. ايه، ما شاء الله. بغيت النراقيل هنا. بعد شنو عندك؟ هذا شنو هاي؟ هذا كرسي مال تنظيف قدم. حلو، هذا كرسي مال تنظيف قدم، ما شاء الله، quality كلش حلو. ومساج. يعني درجة أولى. مساج بظهره. تدفئه وتبريد فيه. ما شاء الله. هاي المغاسل هنا، يعني جايب اثنين مغاسل حلوه، وهنا عندك هذا شنو؟ حمام؟ هذا منزع، يعني ما شاء الله حتى منزع متوفر بال center. وهنا حمامات اثنين، انتم بكرامه. هذا الحمام الاول، وحمام هذا الحمام مال يعني دي تعرفون شنو مالنا. وهذا الحمام هنا. شنو عندك هنا؟ عنده الكاشير، ومن ابو الكاشير حلو. وشباب، يعني لاحظت انه التنسيق مال الالوان مال center كلش حلو. اعتقد يعني جبت منسق الوان او فد شيء مخصص لهذا الشيء. حلو. ايه، يعني الصراحة الوان رسمية وحلوه يعني، وشيء هادئ و relaxing. بعد هنا عندك بلازمات، بلازمات هنا. هذا زرع كله شغل. والله ما شاء الله. طبعا هذا شغل علاوي، الزرع اللي هنا، وهذا طبيعي الزرع؟ لا، صناعي، بس هذا كله شغل. يعني الجذع اجيبه من برا، شجرة اقصها. صدق؟ والله وانا اسوي. ما شاء الله، وهاي خاصة بالاطفال. الكرسي مال الاطفال. يعني هنا تخلي الطفل ويحلق. الله، كون ارجع طفل. صدق؟ الله، جيبه، ما شاء الله، اللهم صل على محمد وعلى. دير بالك لا تدعمني. حلوه، كلش حلوه. طبعا هنا شباب، شكو شخص عنده طفل يبكي، هاي الامور، فهنا تجيبه وقاعد على هذا الكرسي وراح ينسى كل شيء، حتى انت ينساك. هاي الورد الحلو بريحه صناعي. مرايات اللمس، تكون مرايات لمس، ويعني كلش حلو، والله العظيم كلش حلو. يعني تقييمي له من 10 الصراحة، والله العظيم بدون مجاملة، يعني أعطيه 9.5 من 10. يعني مثل ما تعرفون أنا بالتقييم كلش صريح، ف9.5 من 10 أعتبره تقييم كلش كلش زين وقوي. زين، بعد شنو عندك؟ بعد شنو؟ هذا هو. هنا عندك هذا، نطلعكم برا، خلينا نشتم هواء. طبعا شباب، هاي البالكوني اوه ما شاء الله، باعوا شغلوا لنا القوابات وخلانا نشوف البالكوني. wow، هاي دراجتنا العنونيه. ال center مطل على اشجار وهاي الامور، فهذا الشيء كلش حلو، كلش ايجابي، يعني انه هو الاطلاله ال center تكون على اشجار. هلا والله شباب، طبعا اليوم هسه راح امنتج المقطع مال اول vlog، وهذا المقطع همات يمكن راح امنتجه، ما اعرف الصراحه. شباب، كلش متحمس، ان شاء الله هنا راح تكون بدايتي، واتمنى من الله سبحانه وتعالى التوفيق، واتمنى انه ارفع راس اهلي وارفع راسكم وارفع راس الجميع. وبس، خلونا ننطلق ونمنتج المقطع. يا رب بس الصحة والعافية، والله العظيم عندك صحة وعافية هذا أهم شيء. طبعا شباب، وصلنا لنهاية ال vlog، أتمنى هذا المقطع عجبكم. بس والله وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون ال like والاشتراك. كان وياكم كرم، وإلى اللقاء.